السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. Rebonjour, rebonsoir, au revoir. بعد جاو وداروا les opérations في بلايص واحد اخرين. كاين بزاف اللي تقلقوا مني، كاين اللي حتى تواصلوا مع الطبيب نتاعي وكي انا ما répondيت لهمش تقلقوا مني حتى هو ما جاوش لعنده، هو déjà حكالي. المهم كاين بزاف اللي كانوا يقولوا لي سندس، بعد هادو اللي من الجزائر بلا ما نقول اسوماتهم، لكم تحية كبيرة لكم. كاين بزاف اللي كانوا في البلاد وكان c'est vrai حنا دراهمنا طايحين و par exemple 3000 4000 تجيكم غالية، بصح مشاو لبلايص اللي moins cher. اقسم بالله البلاصة تاع lipo هذيك تليق غير هكا دويره صغيرة قد هكا قد الفنجان، وما تقبيناهاش par exemple زوج الفوق وزوج لتحت، لا ستة، وحده تحت وحده، وحده تحت وحده. تقولي سندس انا عطاتيني prix غالي ومشيت clinique واحدة اخرى وشو l'hôtel 5 étoiles و l'auto VIP مرسيدس. انت كي جاية ديري l'opération ولا كي جاية تبوزي بالمرسيدس ولا كي جاية تبوزي ب l'hôtel؟ مالكي خمو غاية، surtout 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 العمليات. تقدري ديري شفارك promotion، تقدري ديري صباغتك promotion، تقدري ديري اي حاجة مع هاد الصوالح promotion، بصح العملية هكا تاع ال corps promotion c'est grave. نتوما راكم شايفين راحكم كي تكونوا مخدرين وداين l'anesthésie، ما تكونوش شايفين راسكم. كان تشوفي راه تلمي الليل ونهار وتزيدي هذوك الزوج دورو تمشي عند الطبيب مليح اللي يداويك ويدير لك عملية بالطبع اللي تاع التجميل، ماشي تزيدي تشوي. كاين شحال من وحده اللي دارت تقول يا ريت ما درت، انا كنت من قبل كنت الحمد لله. كي راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم دخلت مع اسمو نقول لكم cliente، نقول لكم شخص عزيز عليا، اللي دخلت معاه l'opération. درك راهم يديروا l'opération نتاعها، alors انا راني معاها. قلت من تما ندير لكم فيديو باش نقول لكم انا اي وحده تجي، يعني ماشي اي وحده، اي وحده تكون خايفة وتكون عزيزه عليا وتكون قريبه ليا ما غاديش نخليها تدخل بوحدها. Bien sûr راني دايرة لكم ما تشوفوش عليكم، على خاطر ماشي انا اللي غادي ندير l'opération، مانيش ماشي ندير انا العملية. الفائدة والحاصل هذه دارت شد الصدر وشد البطن و 360 درجه، يعني ظهرها كاع. دروك داروا الصدر، ما نقدرش نوريه لكم بصح نقدر نوريكم الشحم اللي كلعته. الا قديت، مش عارفه نقد ولا ما نقدش، ما نجمش، قلبي صغير لا يتحمل. وهاد الطبيب نتاعنا احسن دكتور في تركيا، احسن دكتور. اي واحد يبغي يدير بصح يكون بجد يتواصل معايا نوصله للدكتور نتاعي. والطبيب نتاعي ماشي هو اللي يعطي الفرمليه، هو اللي يخيط، وعندهم خياطة ما شاء الله. اي حاجة نهضر عليها واي حاجة راني تحت الكلام نتاعي. راكم تشوفوني راني في غرفة العمليات، راني بعيدة على المريضة. هاو ايوا هذا كان. وما قلتش لهاد l'opération، والله ما قلت لها باللي راني جاية، قلت حتى كي نجي وتخرج ونوري لها باللي دخلت معاها ما سمحتش فيها. انا ما غاديش نقرب، علاش نقول لكم ما غاديش نقرب انا للمريضه، بصح كما عارفين احتياط واجب. هذا ما كان. انا نقدر نقول بغيت نقرب للمريضه راني بشوية بشوية، بالك انا نكمل. المهم راهم يقلعوا لها الشفط في الكتف الفوقاني، يعني هنايا، وما باقي لهاش بزاف تكمل، على خاطر داروا لها شد الصدر وخيطوها خياطة تهبل. يعني ما يا ريت يا ريت يا ريت وكان قد نوري لكم، راها ما شاء الله. المهم البنات انا قلت لكم ما نقربش، عندي واحد البا هكا maximum ما نقربش، خاصني نكون بعيدة عليه، ما خاصنيش نخرب فيها. اي حاجة تبغيوها، اي حاجة توصلوا في الحصة، واللي تخاف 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 نقدر انا نكون معاها بدلها يديها هذاك، ما نقدرش ندوشيو فيكم بصح نقدر ندخل معاكم. على بالي بلي ديروا فيا confiance، انا تاني نبغيكم موت عليكم. و la preuve شوفوا مغطيين لها وجهها، هذا وجهها راه مغطي، بصح ما خليتهاش بوحدها وراني معاها. واش رايكم؟ مستشفى تاع الاتراك، مستشفى privé وكبير. انا غادي نوريكم فرمليه. Hocam ne yapıyorsun? Ne yapıyorum? Şimdi bu hasta bugün yine hastamızın Evet. Armpit dediğimiz koltuk altı bölgelerinde yağlanmaları vardı. Evet. Onları alıyoruz. Kilo almış muhtemelen hastamız. O bölgeler gelecekse yağlanmış. Şimdi onlara liposakşın yapıyoruz. Evet. Diğer tarafı yaptık, sol tarafı yaptık. Şimdi sağ tarafın armpit bölgesine. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Elinize sağlık. Teşekkür ederim. Şu an sadece deri kaldı. Evet. Yani yağ gördüğü gibi orada. Evet. غادي نوريكم الشحال اللي خرج لها. شوفوا البنات، غادي نترجم لكم. غادي نترجم لكم. قال لكم كما راكم تشوفوه راهي دار شد الصدر، ودروك راهي يقلع شحم اللي عندها تحت الباط، هذا اللي يجي هنايا وهذا اللي يجي تحت ال soutien-gorge. قال لك دروك ماهوش باقي بزاف، راه باقي غير اللحمة، يعني الجلدة مع اللحمة ماهوش باقي لها الشحم بزاف، الشحم. ايوا هذيك هي الصدر راه ما شاء الله، يعني ما شاء الله. تشوفوه هذه دارت بس الشد، ما صغرت ما كبرت، دارت غير الشد، كان عندها طايح وزيراتها. تشوفوه تقولوا باللي راها عندها سيليكون، والله العظيم. تشوفوا الخياطة وتشوفوا الصدر تقولي راها دايرة سيليكون، ما شاء الله تبارك الرحمن. وهذا الشيء هذا الفيديو اللي كي قلت وتشجعت على خاطر مداري ندخل وما ندير لكمش لا story لا فيديو، اليوم تشجعت وبغيت ندير لكم فيديو. الله ومن بعد نقول لكم السبب. شوفوا كان يدير الشفط، باقي له غير الشفط هنايا، باقي غير الشفط تحت الباط هنايا. Bugün ne yaptın? Evet. Bugün ne yaptık? Evet, ne yaptık? Bugün hastamıza 3 doğum yapmış hastamıza tabii emzirmeyle beraber serkan ve asimetrisi olan hastamızın memelerine hem dikleştirme yaptık hem de asimetrilerini düzelttik. Gayet güzel oldu. Aynı zamanda kadınlardan rastlanan armpit koltuk altı bölge yerlerindeki yağlanmaya liposuction yaptık. Gayet güzel oldu. Şimdi hasta bir pansuman yapıyor, ondan önce. Evet, elinize sağlık. Ne demek, her zaman. Evet. دوكا قال لك معرضة المدام اللي راها هنايا معرضة على صدرها بزاف طاح، alors هي ما دارتش، ما زادت لا شحم ما دارت سيليكون، دارت غير شد الصدر. Alors كل بزوج الصدرين، الصدر يعني راه عندها كلشي asymétrique كيف كيف. هذاك ال mamelon كان عندها بزاف ردها عادي normal، وهنايا كان عندها بزاف الشحم، دارها liposuction. عرفتي كي تلبسوا ديكولتي شتو هنايا دائما ما تكونيش à l'aise بهم، alors قلع لها ودار لها زيت liposuction تحت باطها. هذا ما كان البنات، وجات الطاب زيت الطاب ما شاء الله. انا Kız konuşmasa دروك البنات ماهوش باقي لها بزاف، راهم يديروا لها غير باسمه تاع الصدر على خاطر يجيها un tour في ال mamelon. دروك راهم يديروا لها هذاك تاع waterproof تاع les bandes هذوك ولا les scotch، ولا مش عارفه كل واحد واسمه يعيطوا لهم، والله ما ظني فاصمه. Neyin adı? بوبو فاصمه. Evet. Bant. bande هما يقولوا لهم bande، راهم يديروا لها وهذا ما كان. ايوا صاي نستناها تنوض الكبيده، بعد كي تكمل تفرج وين راني انا. شوفوا هو راسها هو راسها هو راسها. البنات هاي صاي قلت لكم انا باش نمشي غادي ندير l'opération، فالطبيب قال لي شوفي كنمشي بشوية غادي تولي انت طبيبه، خاطر عندي كاع الافكار كيفاش يديروا كيفاش يبديو هادي. çok güzel böyle daha güzel. ما يكونش عندك الا قريتيها باش يكون عندك كما قال لك ماشي كاع الكوافيرات عندهم ديبلوم تلقايها professionnelle. هذا الحسب انا toute option ندير كلشي. حتى الطبيب قلتها لك، قلت له عندي قهوة، عندي restaurant، عندي ندير الطفار، ندير الشفار، ندير الكيراتين، كلشي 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 toute option. فين ما تحطني ما تخافيش، ما تخافوش، ما تخافوش. المهم في خاطري كيما هكا نوري لكم مصدرها، راه في خاطري ما تامنوش عقلكم. هي صاي كملت normalement دوكا راها ماشية تنوض. يا فرحانة. خاطر بزاف، خاطري نوريكم تشوفوا كيفاش راه صدرها. والله تقولوا باللي silikon، silikon gözükmüyor mu? Sanki silikon yapmış, değil mi? Bir dakika. والله لا تقولوا سيليكون، ما شاء الله تبارك الرحمن. Ben de hemen. هذا هو شحم اللي خرج من عندها، هذا خرج من صدرها. دروك راه جا le lit تاعها باش نطلعوها la chambre نتاعها. Voilà، شفتوا؟ شوفوا دروك غادي يلبسوا لها ال corset، هيا نخرجوا. اصلا كلشي نطويوه، كاع الرجله اللي كانت وكاع الدم وكاع الصوالح، alors راهم ربحوا. تشوفوا مازال ما طلعتهاش la chambre ودرت لها الشوفاج هنا باش تحمى. كاين بزاف اللي كانوا يجيو يديروا l'opération ويخليوهم هكاك يرشفوا بالبرد، طلعوا غرفة العمليات باردة بزاف، يخليوهم ويجيبوا لهم غير القطنيات فوقهم ويستناوهم بوحدهم ينوضوا. صح كي نكون انا معكم jamais، خاطر الطبيب غادي يمشي ما على بالهاش الفرمليه واش دارت لك واش ما دارت لكش. كاين اللي تلقايها سميه وكاين اللي تطيحي فيها ما شاء الله. Şeyleri bekliyor. تمام. شنو هني هادي الفرمليه قالت لك كيفاش دخلتي ليكم بهاد الضفار هادو؟ قلت لها ما تخميش، انا toute option، ما تخميش، بالضفار شفار ندير كل شيء. ها هي، alors نحميها دروك شوية بلي ما تفيق شوية غاية، ومن بعد نديها لل chambre نزيد نحميها غاية. Yes baby، جالي فرمليه، واش رايكم؟ Efendim? Efendim? كما راكم تشوفوا البنات، دوكا راني ماشية نديها لغرفة العمليات. خرجنا بغرفه العمليات، نديها لل chambre. عافية مع غرفة العمليات. شوفوا حالتي كيفاش راه. او دروك كما راكم تشوفوا كملت l'opération تاعي، او دروك راني ماشية ناكل chou-fleur lasagna. شهيتكم بالجنة والحريره، هذه حريره تاع الذرة تاع ال maïs يعني. السلام عليكم البنات، كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. Rebonjour، rebonsoir، au revoir. غنديرو نقصو عندهم Netflix. ها شوفوا، تجي تفرجي Netflix، ديري الفيلم اللي بغيتي، ما تكرهيش. VIP ال chambre، من بعد نوريها لكم ال chambre. الله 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 الله، شحال من متر واسعة، ما تكرهيش كاع، ما فيهاش ربعة تاع الحيطان. نحسب لكم: واحد، زوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، سبعة تاع الحيطان. السقف نسيتها، ثمانية. ثاني الأرض نسيتها، تسعة. الباب 10. المهم البنات، كما قلت لكم دخلنا درنا l'opération تاعنا وخرجنا، ودروك راني قاعدة قلت نكمل معكم الفيديو. بغيت نقول لكم بلي هادي شحال ما جيت للسبيطار، بالك مش عارفه اللي تبعني في الانستغرام، طبعا partager بصح ما نديرش les vidéos، وهادي شحال ثاني ما درتش لا live لا والو. Alors قولوا واحد 2 mois ما جيتش l'hôpital. جاو ناس جداد، خرجوا ناس واحد اخرين، اللي كنت نشوفهم ما كانش، اللي كانوا جداد اليوم عاد تعرفت عليهم، وكما اللي كانوا جدد كما واحد ماشي فرملي، كولي طبيب اللي يفوت على المرضى. هي قال لي تجديد، هي جديده. قلت له انت اللي جديد، اللي يرفد ولا l'anesthésie اللي ينقل المرضى كاع يعرفوني. قلت لها انت اللي جديده، انا ماشي جديده، انا من الدكتور تاعي ملي بدا في هاد السبيطار وانايا هنايا، انت هاي اللي ماشي. قال لي c'est vrai، انا جديد، هادي 3 mois ملي دخل. الفيديو الحاصل البنات، قلت لكم هادي شحال ما درتش ni vlog ni vidéo. جاوني بزاف les messages كما العاده، كل خطره تبعتوا لي les photos، اللي دايرة صدرها، اللي مشوهه، اللي لا، اللي jamais ولا دارت. بصح الطبيب وصلت معاه لواحد المرحلة باش ي répondre لي اوهو يليق لي à part لا نرفد rendez-vous هكا ونمشي لعنده وندي له ال maladie هذاك الى عنده la clinique. Alors les photos كاين بزاف اللي يسقسيو، ما يكونوش جديين، تسقسي منا وتسقسي منا وتسقسي منا، ومن بعد surtout دوك اللي يسقسيو بزاف، من بعد تعرفي وين طيحي؟ اسوء طبيب في تركيا، اقسم بالله، اللي يسقسي منا ويسقسي منا ويسقسي منا، بعد طيحي في اسوء طبيب يكون في تركيا اللي يكون. Catastrophe طيحي فيه. المهم نتوما تاني حسن عاونكم. واسم هي ما وليتش نخدم معاهم كيما اللي كنت. قلت ماشي غير على الحاجة الاولى اللي تخربقت ما جهتي الصاله، ما جهتي البوتيك، ما جهتي القهوه. قهوة c'est vrai قبضها راجلي، بصح كاع هكاك. وطبعا عقلي في كاع الصوالح. اليوم يا درا كانت كاينه خدمه، ما كانش، يا درا راهم يجوني groupe من الجزائر ولا من كاش بلاد باغيين ياكلوا، باغيين يتعشاو، كاين اللي يجيو على اسمي انا. الفائدة والحصول ما رانيش stable، مانيش مع حليت هذا على هذا، كيف جاتني شوية واعره. وزيد بناتي تخيامر العام الاول تدخل تقرا وكاع شوية شوية واعره، ماشي واعره، ماشي غير شويه. الفائدة والحصول alors اني هملتكم. كاين بزاف اللي سقساوني وما رديتش عليهم، ومن بعد جاو وداروا les opérations في بلايص واحد اخرين. كاين بزاف اللي تقلقوا مني، كاين اللي حتى تواصلوا مع الطبيب نتاعي، وكي انا ما répondيت لهمش تقلقوا مني حتى هو ما جاوش لعنده، هو déjà حكالي. المهم انا ما رانيش فاضيه، اقسم بالله ماني فاضيه. وزيد كما قال لك طوماطيشه تخسرها على صندوق. كنوري لكم التليفون تاعي، اقسم بالله العلي العظيم انا معمر ب les corps نتاعكم، معمر ب les photos. اللي باغي دير صدرها، اللي باغي دير ال corps تاعها، اللي باغي تحود نيفها، اللي باغي، اللي باغي، اللي باغي، اللي باغي. Alors انا كيجوني par exemple اقل شي 10 في النهار مرحبا. صح قلت لكم كيجوني بزاف les photos. من بعد شفت كيبقى ي répondi مع واحد الوقت ما كانش يقول لي عينها تجي لعندي la clinique. مع السيد ماشي فاضي، راه طبيب، وانا ما نخدمش مع السكرتير نتاعها ولا نخدم مع الطبيب. انا نعرف الطبيب، انا نبغي نهضر مع الطبيب direct، ما نبغيش deuxième troisième. فهذا هو الحاصل. بعد هاد 3 semaines توالا كاع جاوني بزاف، surtout هذه اللي contactاتني، ومن بعد مشات دارت جا واحدة اخرى، ومن بعد عاود شوهوها. ما نقدرش نوري لكم على خاطر كل وحده نحترم les photos نتاعها، ما نقدرش ن partagerهم، ما نقدرش même pas par exemple وحده دير opération، واحدة اخرى تقول لي وري لي كاش ماسور، ما نبعثش. يعني تصاوركم راهم في لامان، impossible. À part الا بغاو تصاوري تاوعي انا واه نبعث، بعت شحال من وحده. Par exemple صدري كيفاش كان من قبل وكيفاش ولا، كرشي شد كيفاش كانت من قبل وكيفاش ولات، هذا نبعث لهم في ال privé ماشي problème. بصح تصاوركم هكا كاع اللي جاو داروا عند الطبيب تاعي ما نقدرش نبعث لهم على خاطر ما نجمش، راهم امانه. كاين اللي ما تبغيش وعلى بالي بلي ما تبغيوش، sinon خاصني نستاذن، وباش نحوس عليها ونبقى نستاذن في هذه وهذه ما عنديش الوقت، ما نكذبش عليكم. قلت لكم هذه المرة التالية جات وحده ومن بعد عيطت لي وهضرت معايا، تواصلت معاها في الواتساب، ومن بعد دارت عمليه، واحد العملية البنات catastrophe. انا باش نسلك راسي قلت لها انت ما تبغي الرخيص، قلت لها نتوما تبغيو الرخيص، هذا هو الرخيص. قالت لي ال prix اللي قالت فيه، على بالكم بلي هنا في تركيا دير malgré الطبيب تاعي غالي ماشي كاع رخيص، بصح ال prix اللي دارتها وكان جات على الطبيب تاعي malgré غالي يدير لها كاع ال corps تاعها، والله العلي العظيم اللي يدير لها كاع ال corps تاعها. بعد بلاتهم بغيت هكا نحس روحي بلي ماشي بالدم، ما نحسش بالدم. قالت لي répondيت لك، ما عرفت ما قديتش نتواصل معاك، وبعث لك les photos وما répondيتي ليش ودارت. المهم بعثت لي les photos وريتهم للطبيب. نهار اللي مشيت ديت la maladie اللي عندي، مشيت دات باش دارت consultation، وريت لها تصاويرها. قال لي ما نقدرش نديرها على خاطر déjà عادي كي دارت، parce que في اقل شي ما بين العملية والعملية الزوجة اقل شي خاصك تستناي 6 شهور اقل شي. هي هذيك هي جاني تأليم الضمير، قلت صاي غادي نولي répondi لكم. بصح الله يحفظكم، الله يخليكم، اي وحده تكون باغية دير، ماشي غير هكا باغية تسقسي هكا les prix وصاي خاطرك تسقسي ال prix. الا راكي ملميه دراهمك واجدين دراهمك، راكي sérieuse باغية ديري، ارواحي نديك عند الطبيب. انا نخدم مع الطبيب، ما نخدمش مع la clinique، ما نخدمش مع السبيطار، انا نعرف الطبيب. الطبيب نديك عنده ولا نرفد لك rendez-vous، ولا كنت فاضية انا نجي ندخل كما اللي دخلت مع هذه في غرفة العمليات ونقعد معاك ونشوفك ونخرجك ونستناك وندير لك الشوفاج تتحماي ونطلعك ونتهلا فيك. انا راني ديريني كلي انا راني فرمليه تاع الطبيب، انا راني فرمليه تاع الطبيب. فهمتوا؟ Alors هذه هي وهادو هما. ما نقدرش ندير publicité انايا للطبة، ما نجمش، على خاطر هذا الشيء هذا ماشي ساهل. انا هذه déjà اليوم هذاك الطبيب اللي دخل جديد لهنا، قال لي انت جديده، قلت له انا مفاوض، قلت له انا هاد السبيطار اللي راه يخدم فيه دوكا هذا 5 سنين ملي راه يخدم فيه. هو نهار اللي جا، نهار اللي بديت معاه في هاد السبيطار، وكان يخدم سبيطار واحد اخر عاود في نفس الشيء. انا تبع طبيب، على خاطر شكون اللي غادي يدير لك l'opération؟ الطبيب. شكون اللي غادي يخيطك؟ الطبيب. شكون اللي غادي يدير لك كاع الشيء اللي راكي باغيته؟ هو الطبيب. C'est vrai السبيطار يلعب دور، c'est vrai حاجه تكون نقيه و et cetera et cetera، بصح حاجه اللي مهمه هو الطبيب. كاين بزاف اللي كانوا يقولوا لي سندس بعد هادو اللي من الجزائر، بلا ما نقول اسوماتهم، نقول لكم تحيه كبيره لكم. كاين بزاف اللي كانوا في البلاد وكان c'est vrai حنا دراهمنا طايحين، و par exemple 3000 4000 تجيكم غاليه، بصح مشاو لبلايص اللي moins cher. اقسم بالله البلاصه تاع lipo هذيك تليق غير هكا دويره صغيره قد هكا قد الفنجان، وما تقبيناهاش par exemple زوج الفوق وزوج لتحت، لا 6، وحده تحت وحده، وحده تحت وحده. تقولي سندس انا عطيتيني prix غالي ومشيت clinique واحده اخرى وشو l'hôtel 5 étoiles و l'auto VIP مرسيدس. انت كي جاي ديري l'opération ولا كي جايه تبوزي بالمرسيدس ولا كي جايه تبوزي ب l'hôtel؟ مالكي خمو غايه. Surtout العمليات، تقدري ديري شفارك promotion، تقدري ديري صباغتك promotion، تقدري ديري اي حاجه بهاد الصوالح promotion، بصح العمليه هكا تاع ال corps promotion c'est grave. نتوما راكم شايفين روحكم كي تكونوا مخدرين ودايين l'anesthésie، ما تكونوش شايفين راسكم. كان تشوفي راه تلمي الليل ونهار وتزيدي هذوك الزوج دور وتمشي عند الطبيب مليح اللي يداويك ويدير لك عمليه بالطبع اللي تاع التجميل، ماشي تزيدي تشوي. كاين شحال من وحده اللي دارت تقول يا ريت ما درت، انا كنت من قبل كنت الحمد لله. Malgré كاين اللي يكون نيفها par exemple هنا عندها هذيك الحدبه هذيك العظم ولا كيفاش عيطوا، ولا كاين اللي يكون عندها هكا كبير، كل وحده كيكون عندها من بعد كي تشوف هذيك ال résultat هذيك تقول يا ويلي انا هذاك الشكل اللي كان عندي في الاول راه خير من دروك. وشريفات مكه ما تبقاش تتعلقوا لي وتقولوا لي باللي ايوا راكم تغيروا في خلق ربي ومانيش عارفه، كل واحد وكيفاش. هذا كاين اللي تصحح، كاين اللي عندها تقل كما ال maladie اللي اليوم عندنا، كما اللي كنت انايا صدري كان متقلني وكان مدور لي، وليت نقعد كيما هكا، كنت نقعد هكا وليت نقعد كيما هكا. Alors هذا c'est médical. وكما نقولوا راك تقولوا بس par exemple راكم تبدلوا في خلق ربي. دروك انا الا كنت رقيقه صدري كان غير صغيور، صدري كان غير صغيور، راح يا سندس كولي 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 ورضعي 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 ولا قد البقره، ما حولتش خلق ربي، لا طبيعي ما حولتهاش. تي كنتي رقيقه تزوجتي ومفضتي ضربه واحده، ما حولتيش خلق ربي ما حولتيش خاطر كاين اللي يبغي يخمم كما يبغي هو. المهم البنات انا ما نطولش عليكم، غادي نخلي لكم ال numéro spécial لاني دارته تاع ال médecin، هو ماشي تاع ال médecin، انا اللي تلقاوني، انا اللي نوصلكم للطبيب، وانايا وانا وانا وانا. كاين اللي كاع تمشي عند طبيب مخير ومن بعد كي تجي الفرمليه تعملها catastrophe. انا ماذا بيا نكون معاكم باش كاش ما يصرى لكم، انا راني نتحمل مسؤوليتكم وانا هي اللي جبتكم، فهمتوا؟ كاين بزاف اللي داروا les influenceurs ومن بعد سمحوا فيهم، ومن بعد كاين اللي مات واللي تعذب واللي لا يرحمه. الفيديو الحاصل راني نقول لكم انا نتحمل مسؤوليتكم. غادي نخلي لكم هذاك ال numéro، نخليه لكم هنايا ولا نخليه لكم في صندوق الوصف احسن. دوك نخمم وين نحطه لكم، الا بانت لي نحطه لكم هنا ولا نخليه لكم في صندوق الوصف. Sinon هذا spécial الله يحفظك باش سندس عاونيني، وسندس راني باغيه، وسندس ما كانش هذوك الاسئله ما غاديش يجاوبوا عليهم. اي وحده sérieuse باغيه دير العمليات sérieuse لما دراهمها، ماشي غير باغيه تسقسي على خاطر الطبيب ما ولاش ي répondre لي. Net. ولا لا خطره تكون وحده كما شحال من وحده قلت لكم مشاو جهة واحدة اخرى، والله العظيم لا راه عندي تانيب الضمير، قلت سندس كان جبتهم من هنايا وداروا ماشي خير. معليش. اي مدام انتي كي مليحة كي جازت العملية؟ قلت لك راني غاية الحمد لله، مشيتها قبيلات تمشات قبل ما تدخل عندها ما دعات لي، قلت لها دخلت معاك. ايوا هذه هي. هذا الحاصل البنات، نخليكم تهلاو في رواحكم، دمتم في رعاية الله يحفظكم. وهنايا toute option، اي بلاصة تحطوني، تبغي القش تلقايني، تبغي تصبغي تلقايني، تبغي تقهوي تلقايني، serveuse، vendeuse، mannequin، salon de coiffeuse، coiffeuse، فرمليه بلا جا واحد. شو على خاطر عندهم الوقت اللي يتبدل، كي جات 6 تبدلوا. ايوا دخل حلو واحد شباب، اي قال لي انتي فرمليه؟ قلت له واه. قال لي انا كي سمني؟ قلت له انا تاني سندس الروماسي. قال لي متشرفين مرحبا بك. قلت له الله يسلمك يعطيك الصحة. toute option شفتو مشرفتكم، تركيه وجزائريه تاعكم مشرفتكم. شنو حشمه بك؟ انا البلوز تاعي مازال ما نقلعها حتى كي نجي ماشي نرقد ونقلعها. المهم اي وحده تجي على عيني وراسي، ونعاود نقول لكم، نعاود غادي نخلي لكم ال numéro هنايا ولا في صندوق الوصف. اي واحد sérieux باغي يدير العملية je suis ici. دمتم في رعاية الله وحفظه.